السلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم درت لكم فيديو جديد. اليوم ان شاء الله راح نديرو خبيزات، يعني شغل مطلوع محشي وطايب على الطاجين عادي. هنا درت فرينه، درت هنا حوالي كيلو فرينه، ملعقه صغيره تاع السانوج، ملعقه كبيره تاع خميره الخبز، زوج مغارف كبار تاع الحضا. كيما تقدروا تعوضوهم بالرايب، يعني قيس كاس تاع لاتاي هكاك تاع الرايب، ولا البن. زوج مغارف تاع ماكله تاع زيت الزيتون. هنا راني بسست العجين ديالي، هاي ليك اللحظه، هاو ليك السانوج، الخميره والملح، حوالي ملعقه كبيره تاع الملح، هاو ليك زيت الزيتون. هكذا تبسوا العجين ديالكم. انا هنا نزيد باكي تاع لا ليفور شيميك، خميره الحلوى، هكذا ونبسس. يعني نبسس مليح العجين ديالي. اذا نديرو هنايا في الوسط حبيبه تاع البيض، هاي ليك. ومن بعد نبدا نخلط فوقها الماء، نبدا نفرغ ونخلط هكذايا، يعني باش تحرحر لي. شوف هكذا، ونبدا نخلط حتى تجمع العجين ديالي. الماء لازم يكون دافي هنا البنات، هكذا. شدي لي ماما، شدي لي الغيسيبيون. اذا هكذا نخلطو حتى تلم لي العجينه. نخلطو ونزيدو الماء حتى تلم العجينه. اذا هاوليك العجين ديالي حتى تحصلوا على العجين هكذا يتلاصق. شوفوا هو يلصق لي في يدي هكذا. تحطوه في غيسيبيون. دوك انا كيفاش راح نخمرو؟ باش نخمرو يعني بالخف كيما عودتكم. نشعل الفرن ديالي نسخنو مليح، ومن بعد نطفيه ونديرو داخل الفرن. يعني نسبق له سنيوه، باسكو عندي هذا تاع بلاستيك باش ما تتحرقليش. صافي نسبق لها سنيوه تاع الحديد، وباش ندخلها السنيوه تكون بارده. اذا البنات هنا باش نوجد الحشوه تاعي، درت حبه بصل تكون كبيره، قطعتها هكذايا. قطعوها دي بتي كارو ولا كيما حبيتو، ولا جوانح ولا كيما حبيتو. درت لها شويه ماء، يعني واحد 3 مغارف حتى 4 مغارف تاع ماكله تاع الماء. درت لها 2 مغارف تاع الزيت النباتي، ودوكا نزيد لها فصات تاع الثوم، يعني حوالي 3 فصات تاع الثوم. اذا هنا قلت لكم درت حوالي 3 فصوص تاع الثوم تاعي هنايا صغيره، درت 3 فصوص. هنا عندي لي زابا نديرهم. اللي ما حبتش ديرهم ما ديرهمش، دير في بلاصتهم اللحم المفروم ولا صدر تاع الدجاج، كيما تقدري ديري لا فيونداشي هكذا. انا هنا عندي لي زابا ماشي وحدهم، راح نزيد لهم المرقاس. اذا هاوليك المرقاس تاعي، كنت نحيت له هذيك الجلده الفوقانيه هذيك تالي، نزيد نخلطو مع لي زابا. هنا قلت لكم اختياري، حاجه اللحوم يعني كل واحد يدير على حسب مقدور، كل وحده دير على حسب مقدورها، ماشي شرط ديري لي زابا، ماشي شرط ديري المرقاز، ماشي شرط. اذا هنا عندي شويه فلفل احمر، هاي لك شويه فلفل احمر، شويه فلفل كحل هكذا. اذا الملح هنا انا ما نكثرش. عندي الزيتون تاعي، يعني بدلت له الماء شحال مخطره، بصح فيه شويه هذيك الملوحه هذيك. وعندي الفرماج، ومن بعد ثاني نزيد الفرماج. صافي ما نكثرش الملح هكذا، ونخليها تقلى. يعني نزيد النار ونخليها تتقلى. المرقاس كما قلت لكم نحيت له الجلده هذيك. قلت لكم كيما تقدروا تعوضوه بالصدر تاع الدجاج او شرائح الديك الرومي او اللحم المفروم هكذا. خلطوه مليح، نغمو بالغطاء ونخليه يدبل في عقلو. اذا البنات هنا شوفوا كيفاش ولا الحشوه تاعي، شوفوا كيفاش ولات لي. يعني دبل البصل، دخلي طياب لي زابا هذوك، وحتى
حتى المرقاس. اذا هنا عندي حوالي نص حبه تاع طوماطيش نديرها كذلك، نخليها تدبل ونزيد طرشي. هذيك حشوه سهله بسيطه. الا ما كانش عندك المرقاس قلت لكم كيفاش يعني، ولا غير شري 15 نعرف خليها في فريجيدار في الكونجيلاتور كيما ندير انايا هكايا. ندير 2 حبات ولا 3 حبات البنه. هذه يعني نقولوا كيما نقولوا حنايا لي بلا تاع تو لي جور هكايا كل يوم. نهار اللي تحبي تنفقي على دارك تشري كونتيتي تقليها ولا ديريها هكا ولا كيما حبيتي. هذيك حاجه واحده اخرى. يعني اني نوري لك طريقه كيفاش طيبي ماكله بنينه وسهله وميم طون كيفاش توفري. يعني ما تخليش ولادك يتشهاو هذيك الحاجه وهي تقدري ديريها يعني بطريقه هكا بسيطه. نزيدو ملعقه تاع طماطم المصبره، ملعقه تاع طماطم المصبره خليها هكا تاني. يعني دوكا كيما يقول لكم توفر صح او توفر تلفزيون توفر كلش باش نطيبوا. بصح كي نشوفوا في التلفزيون من داك نشوفوا تكاليف بزاف صح ولا لا؟ البنات اللي راهي معايا تخلي لي كومونتير. نشوفوا تكاليف بزاف يعني نشوف ونحاول نبسطهم نحاول نردهم اقتصاديين وسهلين في نفس الوقت صح ولا لا؟ البنات اللي معايا كيما قلت لكم دير لي كومونتير هكذايا. اذا ونخلي المقله تاعي ثاني نغطيها ونخليهم يطيبوا يتدبل الطوماطيش والطرشي كامل. اذا البنات هنا هاي ليك لاطاس تاعي شوفوا نشفت لي دوك تبدا تنشف لي مليح هكايا تخليها تنشف مليح من الماء. ومن بعد واش تزيدي الزيتون انا نشيتو حب كوبيتو انا كوبيتو وكان عندي صراحه مكونجلي في الدار. انا نشري ونكونجلي يعني كيما على بالكم قلت سبق لي وقلت لكم يعني ربة بيت ونربي وكامل ماشي كل يوم رايحه وجايه للمارشي. نفس العمليه بالنسبه للحشيش مقطفه، نفس العمليه بالنسبه للمعدنوس والكرافس. غير النعناع اللي غرساتو عندي في الجنان في الفوق هكذا. درت قلت لكم الزيتون نخليها يعني حتى تشرب كامل المرقه باش ما تشمخليش المقلوع تاعي هكذا. شفتوا شحال الله يبارك داك لا كونتيتي كي زدت لي زابا. اذا البنات هنا لافاس تاعي شوفوا هاي اللي كيبردت. عندي مغرفه تاع حشيش ومغرفه تاع المعدنوس هكذا هكذا ونخلط ونحطها دو كوتي. نزيدو شويه. انا قلت لكم نحب هذا الخليط هذا. قلت لكم سيو هذا الخليط وردوا لي بالخبر. انا يعجبني بزاف. في نفس الوقت العجينه تاعي شوفوا الله يبارك كيفاش ولات هكذا. شوف هذيك. اذا البنات هنا عندي الفرينه نرشها من الفوق كما قلت لكم خلوها تلصق في اليد شتينا خفيفه هكذا. هكذا ندير يدي في الفرينه ونهبط الخمور ومن بعد هايليك هكذا. ومن بعد عندي سنيوه كيما هذه هايليك سنيوه كيما هذه نرشها بشويه. اذا هنا راني شمخت السنيوه تاعي بالزيت وعندي العجينه تاعي نشكلها هكا كرات ونخليهم يروبوزيو. كما نعرفوا الفرينه لازم تروبوزي باسكو لو كان ما تروبوزيش ما تعطيلهاش وقتها وكامل راح توليك شغل تعاود تولي لكم. انت تفتحي انت تحلي تسيي تحلي وهي تعاود ترجع صافي. نديروهم هكا دي بول هكذا ونخليوهم يروبوزيو هكذا. هنا في هاد السنيوه هذه ندير شويه زيت هكذا نحط الخبيزه تاعي نفتحها في طروف بك. هنايا لازم تخليها خشينه هكذا نحافظوا على الوسط باش من بعد ما تتقطع الناش. اذا هنا ندير لاطاس كميه من الصلصه تاعي هكذا
وندير كميه من الجبن الابيض ولا واش عندك هكذا، ولا حبيتي غريير ولا فروماج غابي يعني كيما حبيتي. اذا من بعد نطم العجين ديالي بهاد الطريقه وتغلقيه مليح، لازم تغلقيه مليح هكذا بهاد الطريقه هذه. يعني هكذا. وضروري ضروري البنات هنا تبعوني مليح، ضروري تخلوها تروبوزي كيما ضروري تقرصوها هكا كيما راني نقرص فيها انايا باش ما تفتح لكمش في الطاجين سورتو هكذا. ومن بعد هنا واش ندير لها، نحكم شويه سميد. اذا قلت ندير بزاف الاخر باش ما نغبرش كاع الدنيا بالسميد. نحكم شويه سميد هكذا، ندير شويه سميد في الكف هذا هكذا ونخلوها تروبوزي، ضروري تخلوها تروبوزي. هاي لي انا سبق لي ودرت واحده اخرى هكذا. اذا هكذا ونخلوهم يرتاحوا. يعني بد ما تخدميهم كامل، يعني بد ما تخدميهم كامل تولي، يعني بد ما تخدميهم كامل تولي الحبه الاولى تبداي تخدمي فيها. هنا درت شويه تاع الزيت، شوفوا ها ملي صبغي في الحبه الاولى اللي درتيها ديجا تكون خمرت شويه هكذا، وتبداي بسم الله تفتحي هكذا، ترديها خبزه وطيبيها كيما نطيبوا المطلوع هكذا. هي عمليه سهله، تخليوها بك تروبوزي مليح باش ما تعاودش ترجع معاك العجينه. دونك هنا كل وحده على حسب كيما تحب، الا حبت العجينه يعني واضحه يعني تكون خشينه خليها خشينه، راح تزيد تخمر هي على كل حال في الطاجين. حبتها رقيقه تفتحها رقيقه بزاف وطيبها هكذا. اذا هكذا نبدا نطيب. اذا البنات هنا الطاجين تاعي هاولي كان درت له قطرابك تاع الزيت. ندير هاد الخبزه تاعي، شوفوا هايديك بعد ما مسلتها مليح نديرها طيب هكذا. اذا هايديك نخليها طيب. اذا البنات هنايا شوفوا كيفاش تنفخت، يعني تنفخت ماشي كيما حطيناها، نقلبوها هكذا ما تخافيش منها اختي هكذا، وتخليها تكمل تحمر من الجهه الثانيه. اذا البنات هنايا اللي حبت تجوز لها هكا في الحواشي تجوز لها كيما انا، يعني هذه الخطوه اختياريه. هي بالخف تحمر يعني ما تقلقوش هكذا. شوف تحمر. اذا البنات هاوليك المطلوع تاعي انا راه وجد معايا، شوفوا كيفاش يجي خفيف بزاف صدقوني. شوفوا ها نفتح لكم حبه، هاي اللي كاي سخونه يجي خفيف وبنين، واحد الريحه ما نحكي لكمش في الكوزينه. اذا اختي هنايا ما قاد لي غير نقول لك الا مازال ما اشتركتيش في القناه ديالي اشتركي في القناه، اضغطي على الجرس باش يوصلك جديد ديالي. ولا عجبتكم هاد لا فيديو ثاني نعاود لكم نقول لكم بارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم عفوا باش تعم الفائده. والسلام عليكم الى الفيديو المقبل ان شاء الله.